شو نمط الصورة؟ شخصية بمسلسل. تمام، رح نلعبها بالمقلوب. معك سؤال من بين أول 4 أسئلة، فيك تجاوبي غلط بشكل مقصود. okay. هل الشخصية اللي بالصورة يأديها ممثل سوري؟ ايه. سؤالين بسؤال. طيب، هل الشخصية اللي بالصورة طلعت بمسلسلات رمضان 2025؟ لا. طيب، هل الشخصية اللي بالصورة هي من مسلسلات معربة من الدراما التركية؟ ايه. مشكلة ما عم بقدر أعرف أي سؤال هو الغلط. هل السؤال الثالث أنت أعطيتيني عليه إجابة صح؟ لا. أغلب الظن إن السؤال الرابع أنت اللي أعطيتيني إجابة غلط عليه. طيب، راح أعطيكي أغلب الشخصيات مسلسلات معربة. باسل الخياط مسلسل الثمن، باسل الخياط بمسلسل آسر، قصي خولي بالقدر، وقيس شيخ نجيب بالخائن. لا، ما منن. ما منن. لا. سؤالك الأخير. طيب، هل الشخصية اللي بالصورة هي من مسلسلات سورية؟ لا. إيش ضل؟ أنا راح أعتبر إنه هو مسلسلات مشتركة. هل الشخصية اللي بالصورة هي تيم حسن من مسلسل الأخوة؟ لا، جبل شيخ الجبل. مسلسل سوري هذا. مشترك. خسرت. والله مسلسل سوري. والله مشترك.